وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق सुभानअल्लाह माशाअल्लाह नारे तकबीर في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر
मिलकर दा दीजिए सुभान। والسماء رفعها ووضع والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والسماء رفعها ووضع الميزان
والسماء رفعها ووضع والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله ما شاء الله والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان